صباح الخير عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة اموركم؟ اليوم غنشارك معكم واحد la commande ديال واحد الرفيسه بغاتها واحد السيدة تدير شي رفيسه. المهم جابت لي شي نص فروج وجابت لي فروج، قالت لك بغات شي رفيسه تكون نقية، تكون ديال الناس الكبار. المهم انا فكرت وخططت ولقيت الحل. المهم درت البصله، درت خمسة الكركوبات حيت غادي يكونوا جوج قصاري، ودرت هاد الدجاج هو الاول باش يطلق لنا البنه في البلول، باش يجينا البلول بنين، تجي فيه بنه الرفيسه. عندي الحلبة والفول والعدس مغسول ومنقي. عندي عاشق ديال السمن، عندي كركوبه ديال الثومه، عندي التوابل، عندي راس الحانوت والكركم والسكينجبير والكولور، ما جبتش هذاك دامط ديال الزعفران، وعندي المساخن راس الحانوت والبزار، وغندير كاس ديال زيت العود، ولا خاصني نزيد من الزيت الاخر. صافي غنردها تقلى وغنشرمل الدجاجة ديالي، غنحمرها وغنعمرها بديك الشعرية الصينية. المهم غتشوفوا كلشي وصافي. دابا نرد هذه بعدا طيب ليا، وانا عجنت العجينة ها هي، عجنتها الصباح، كل مرة كنعطيها باش تقاد ليا. المهم الدجاجة دابا غنصايبوها، غنحتاجو لها السمن والمعدنوس والبزار والخرقوم والسكنجبير والملح. غنديرو واحد الكويس ديال الماء ونخلطو هادشي مزيان باش نشرملو هاد الدجاجة ديالنا. بسم الله، شرملها مزيان ودخلي داكشي في الجلوده في الجلدة. شرملها مزيان، ندخلوها التشرميله مزيان وغنطيبوها. المهم غنعمروها بالحشوه ديالها ونديروها في الكاميرا طيب مع البصله. في الاخير نديروها في الفران تحمر لينا، وغنديروها فوق الرفيسه. لا يحشمني. صافي اري ديك الكاميله. نرجع غنخويو في هاد الاقامة باش نخويو القصيريه ديالنا نكملو فيها. دابا غنصايبو الدجاجة ديالنا. ما تولي دوك الخويط ها هو الحشوه ديالنا، درنا فيها الكبيدات ديال الدجاج والكنزه، ودرنا فيها الشعرية الصينية، ودرنا فيها واحد الفلفله حمراء باش نص فلفله باش تعطينا اللون، ودرنا التوابل اللي كنديرو دائما. بسم الله على بركة الله. عاد ليا من هنايا ما ينقفلوا لها غير العنيق، ما يبقاش هاد العنيق خارج طويل. صافي دابا غنديروا البلول في الكاميله مع البصله، تغلى البصله ونديروها طيب. المهم القصريه ديالنا كملناها، دابا غنصيفطوها للنفيسه بصحتها وبراحتها، الله يكمل عليها. كي جاتكم وجات زوينة، يلا بالصحة والراحة.